يا رائد احنا دحين في فندق ومضطرين ننام في نفس السرير. فبس حبيت اقول لك ان انا يمكن بس بعض الاحيان ممكن اني انا اشخر. طيب عادي يعني، ايش بك مكبر الموضوع؟ هو عادي ما في مشكلة. انا ربيتك صح يا ولدي. هيا قوم انقلع نام. طيب تصبح على خير. ايش بو كذا مكبر الموضوع مرة؟ يا رائد انا يعني شو؟ ايش بو مكبر الموضوع؟ ما ترى شخير يعني، كأنه بيحذرني، قال لك يلا يلا خليني انام بس. آه آه وات الزفت ايش قاعد يصير؟ آه آه آه